فقراء المسلمين جم للرسول صلى الله عليه وسلم وقالوا له: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور. الدثور اللي هو الأغطية. فقالوا له: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور. فقال: وكيف ذاك؟ قالوا: يا رسول الله، يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، ويتصدقون ولا نتصدق، ويجاهدون ولا نجاهد. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لهم: ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه سبقتموهم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. فقال لهم: تسبحون دبر كل صلاة 33، وتحمدون الله 33، وتكبرون 33، ثم تقولوا: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فالفقراء رجعوا فرحانين بالهدية اللي الرسول صلى الله عليه وسلم اداها لهم، ولكن جم بعد فترة يشتكوا للرسول صلى الله عليه وسلم تاني، يقولوا له: يا رسول الله، سمع إخواننا الأغنياء بما قلت ففعلوا مثل ما قلت. الرسول صلى الله عليه وسلم ضحك وقال: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. فالغنى قوة، والثراء قوة. يبقى امتى قوة؟ لما يستخدم في سبيل الله. الصحابة كان فيهم ناس كتير جدا أغنياء، وأغنياء أغنياء. عندنا مثلا سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، كان بيشتري العبيد ويعتقهم لوجه الله. سيدنا عبد الرحمن بن عوف اللي الرسول صلى الله عليه وسلم قال عنه: لو باع التراب لربح فيه. مات وهو عنده ثروة تقدر بحوالي 8 مليون 10 مليون دينار ذهب. سيدنا عثمان بن عفان كان من أغنياء الصحابة، اللي مشهور عنه إنه اشترى بئر روما من اليهودي ووهبه للمسلمين. ومشتهر عنه برضه إنه جهز جيش العسرة ساعة غزوة تبوك، جهز 1000 مقاتل. وساعتها الرسول صلى الله عليه وسلم قال: ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. سيدنا الزبير بن العوام كان عنده أراضي في مدن كتير، في المدينة، الكوفة، البصرة، حتى مصر. عندنا سيدنا طلحة بن عبيد الله وسيدنا سعد بن أبي وقاص. ناس كتير كانوا أغنياء، كانوا أثرياء. فالغنى قوة، والمؤمن الغني خير من المؤمن الفقير. وسيدنا علي بن أبي طالب قال: لو كان الفقر رجلا لقتلته. فالفقر مش حاجة الواحد يفتخر بيها. الغنى قوة، خصوصا لو استعمل في سبيل الله.